صباح الخير والصحة والعافية، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ إن شاء الله كلكم بخير وصحة. اليوم قررت أخبز خبز عراقي، بس للأسف يعني ما عندي تنور. أني عندي هيجي تنور صغير، هو طبعا للبيتزا وللمعجنات اللي هي الفطاير يعني. بس أنا راح أخبز بيه خبز عراقي، خليكم وياي وراح تشوفوا. ومثل ما شفتوا بنات، هذا خباثة تايم. طبعا هسه توني صعدت بالسيارة. أنا خبثت شوية عليهم، اتأخرت وظليت أكتب على الثلج اللي على المراية الجامة اللي قدام، فهم انتقموا مني وفتحوا الشباك والثلج كله وقع علي. هذا الفرن اللي قلت لكم عليه، أو مثل ما نقول إحنا التنور. طبعا هو هذا للبيتزا مخصص وللفطاير، بس حاولت اليوم أخبز عليه الخبز العراقي. طبعا مشكلة عندنا بدول الأوروبية وبالذات ألمانيا، عندنا العجينة أو الطحين يعني متعب. عندنا لا الأبيض ولا الأسمر يمشي بالعجين، يعني يا أما يصير قوي يا أما يصير فد مرة لين. فلازم نخلط أبيض كيس ويا 4 ملاعق أسمر، أنا اللي أخلطه، ويصير يعني طعم الخبز والتماسك مالته مال العجينة حلو. المهم أني هاي المحاولة سويتها وطلعت حلوة، وسويت كمية لا بأس بيها يعني، بس مال عشاء وفطور، وإن شاء الله جايات أكثر إن شاء الله. وهاي القرصة، هاي عينة من الخبز اللي خبزته. طبعا أني مو خبازة ماهرة أو أعرف، بس أني مجرد هواية عندي أو أحب أخبز، فدا أحاول بلكت عسى ولعل إنه فد يوم من الأيام تضبط وأصير خبازة ماهرة. بنات هذا المحل فيه هواي شغلات حلوة. طبعا هو ما صار له هواي من فتحوه. شوفوا هسه هذه كلش حلوة، شفتها أخذتها بالمثل هيجي يصير لحظة بيها إجابات لحظة هسه أفتحها. هذا الشكل، بس الشكل النهائي مالها كلش هذا، وسعرها مو غالي، 15 يورو طبعا. هذا يفيد طبعا للمكياج، تقدرون تخلون بيه ترتبون. هاي المرايا حلوة. بنات الأسعار هنا يعني كلش حلوة ورخيصة، بس الكواليتي مال الحاجة ما أعرف، ما أقدر أقول لكم 100% زين، يعني أكو أشياء كل زينة وأكو أشياء لا، يعني الكواليتي مالتها يعني يمشي حال.
حاولت بالتصوير أصور لكم على كيف حتى تشوفون الموديلات والأسعار والأشكال الموجودة. طبعا أكو أشياء كلش حلوة دخلت قلبي، بس الصراحة يعني مو كل شي واحد يعني يقدر يشتري. مثلا أني الطاولات هذولي كلش حبيتهم، بس أني أصلا عندي مشترية بالجديد طاولتين زجاج فما قدرت آخذهم. وأكو عجبوني هواي شغلات مثل هاي الأشياء الكريستال. هذا الشمعدان كلش حلو، بس مثل ما قلت لكم أنا عندي بالبيت ومشتريتهم ما صار لي فترة طويلة، فلذلك مع الأسف يعني ما اشتريتهم، بس أسعارهم كلش رخيصة وحلوين. للي حاب إنه يغير الديكور اللي عنده أو الإكسسوارات اللي بالبيت الموجودة هم يقدر يروح ويشتري. وأرجع وأقول لكم حاولت أصور بكل يعني بطء حتى تشوفون الأسعار والأشكال مال الأشياء الموجودة. بنات هذا اسم المحل، تمام؟ هذا هنا المحل هذا كله جديد، فاتحين بالجديد هسه. هاي شنو كله الجديد فاتحين بالجديد. باعوا. وين السيتي سابقا؟ هنا، تمام؟ خلي اروح اودي هاي الغراض اللي اخذتهم، طبعا كلها زجاج، دا تسمعون الصوت. اروح اوديها قبل لا ينكسرون ويصير بيها فيلم، وارجع اصور لكم. يلا باي. وهذا المحل صورت لكم اياه من برا، اللي هو الوولورث اللي جنب السيتي سابقا، يم الكوفلاند حاليا. وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله عجبكم وكان خفيف على قلبكم. وقبل ما أروح أحب أقول لكم: هل تؤمن برسائل الله لك؟ هذه رسالته لك اليوم. لا تحزن ولا تيأس، فإن فرج الله قريب. ابتسم ولا تحمل الهم، فإن ربك بحالك عليم، فاصبر. في أمان الله.